هاي كيفكم؟ بمناسبة انه احنا هلا بفصل الخريف وجاي علينا فصل الشتاء، اغلبنا عم بيمرض وعم بيصير معنا انفلونزا ورشح، فعم نعاني من الصداع وعم نعاني من السعال وعم نعاني من البلغم اللي بحلقنا كتير. هذا ما عدا عن وجع الصدر ووجع الحلق. فجبت لكم الحل، والحل عندي هون. كيف بتقدروا تعملوا اقراص لحتى تخفف عليكم السعال والانفلونزا؟ تابعوا الفقرة. نحتاج بهالطريقة لمعلقة من الزنجبيل المفروم، ومنحتاج لنص كوب من الماء، ومنحتاج لنص ليمونة معصورة، ومنحتاج لرشة من القرنفل، ومنحتاج من العسل، نحتاج لسكر ناعم، ومنحتاج لورق زبدة. أول شي منحط نص كوب من المي، ومنحط ليمونة اللي هو نص عصير ليمونة. الليمونة بيحتوي على فيتامين سي وبخفف من التهابات الحنجرة، وكتير منيح للحلق ولوجع الحلق ولوجع الرئة والصدر كمان. وبعدين بنجيب العسل، نحط تقريبا بقدر كاسة عسل كاملة، وبعدين بنحط رشة من القرنفل. القرنفل بيضرط البلغم من الحلق وكتير منيح للجسم القرنفل. وبنحط كمان معلقة من الزنجبيل، وبنستنى عليه لحتى يغلي. وبعد ما انغلت في هالطريقة بنلاحظ انه صارت تقريبا شبه جامدة. بنطفي الغاز بعد الغليان، وبنتركها لمدة 10 دقايق 5 دقايق لحتى تصير دافية، ومنوزعها بهالطريقة على شكل حبات ملبس. إذا عجبتكم هاي الفقرة اعملوا لايك على بيج نينا اوفيشال، وما تنسوا كمان تتابعوني على السناب شات لاني بحكي فيه عن اخر اخبار الموضة والفاشن وجمال المرأة. هلا بحط لكم السناب كود تبعي للي حابب يعمل لي اد على السناب شات. باي باي.